زيتونة وبارطمة. وهذا وصلنا لتزارين، هاد المنطقة كيقولوا لها تزارين. احنا ماشي دابا مع الاخوان هنايا. سبحان الله المنطقة كتختلف هنايا، شوف المنظر. راه هبطنا من الجبل ديال غرغيز. ها هو الجبل ديال غرغيز، كنا في القمة، هذا هو القمة ديال غرغيز. هبطنا من هنايا وماشيين فحالنا في هاد الاتجاه هذا ان شاء الله. غنخرجوا في تزارين، جينا تزارين ما شاء الله امام الجبال ديال غرغيز. تحياتي الاخوان الكرام من جبال غرغيز، viva الاخوان اتجاه دوار تزارين. مع توفيق، مع توفيق خدوس. والله تما شفتي. تحياتي الشباب. اجي عندي، اجي تبارك الله ما شاء الله. اختي ها هي، اختي ها فين هي؟ شوف هادو تسوام واقيلا. شوف الساعة جاية منين. النسمة ديال القرية، النسمة ديال القرية ديال تزارين. ها النسمة ديال القرية ديال تزارين. دابا دخلنا لقرية تزارين. هانتوما الاخوان، ها واحد الفريرة مزيونة. عندنا الجديد ما شاء الله. سبحان الله دي سنة سعيدة. عندنا جديد في التزارين ما شاء الله. أخ عبد علي وكيصلي تقبل الله. بقى ليه شنو كيقولوا له؟ هذه التزارين. هاد الاستاذ مساكن كرمونا هنايا مساكن شي الفقهاء. تزارين اخي، عاودينا مع السي الفقيه ديال تزارين، كرمنا مسكين الله يكرمو، جزاه الله خير. عملنا مسكين واحد الطبق ديال الشاي والزيتون بلدي والزويته وداك الشيء، المهم داك الشيء رائع مسكين الله. حنا كنا جائعين، ضربنا الجبوله ديال تهلا فينا مسكين ديال غرغيز. وصلنا فهمتي، وصلنا في واحد الحالة ما عندي ما نقول لك اخي مع تمارا. ايوا المهم اسيدي واستقبلنا وتهلا فينا مسكين مسكين وكرمنا الله يجازيهم بخير. ديال العزيز تبارك الله عليك. تبارك الله عليك اخي، حنا في واحد الخرجه وخرجنا لهذا الدوار ديال الله اكبر كبير على كلمة الحق. تزارين. كرمنا السي عبد الناصر مسكين، الله يجازيه وكرمنا، الله يجازيه بخير، الله يكرمو، الله يعطيه الخير مسكين، جزاه الله خيرا. وبهذه المناسبة كنشكروا حتى الناس ديال الدوار كاملين، الله يعطيهم الخير. تحياتنا للفلاحه والاخوان كاملين، ونتمنوا الاخوان يقضيو وقت ممتع باقي الرحلة ان شاء الله. ان شاء الله الرحمن الرحيم، رحله رائعة ان شاء الله اخي. ها هما الاخوان ديالنا كلشي المشتركين ديالنا. نعم سيدي، الله الخير، الله يرحم الوالدين. الفقيه ديالنا هو مسكين، الله يجازيه بخير. السي عبد العالي هو الحمد لله على هذه الجلسة الرائعة. الزبدة بلديه ولا اوه حاجة بلديه. اجمل اكله صوره هي واللبن، واللبن هذه احسن ما كاين. والقطيوطه قدام الاستاذ. ماشي فيديو. في هذه الاثناء الاخ البقالي غادي يغادر القرية ديال تزارين. الاخوان يغادرون قرية تزارين في اتجاه بني صالح، في اتجاه بني صالح، مرورا بقرية بني صالح في اتجاه الزرقاء. اتجاه الزرقاء. كيطلعوا راس الجبل. هانتوما الاخوان. بيرة تما في الارض، العقبة واقفة هيدا. طلعت من تما القلب ديالي تما كان كيدق، هذيك واقفة، هذيك واقفة كتوصل تما كتقلب. وشي الدراري معانا ديك ال groupe، الدراري غير الشباب طالعين في ديك العقبة تمايا كيطحنوا بيكالا، كيطحنوا. وانا طلعت معاهم بالدرع وخرجت عندك المحفوره، عندك تما وقزنا على المحفوره كدار ديك الغابة ديالنا. وجينا وفين خرجنا؟ خرجنا لهاد اش كيقولوا لهاد المكداسين. صافي دابا هذا اللي كيطلع لنا كيقول لك قيمة بصح. وشو تبارك الله القمه جبلية هنا، كلشي قيمة من هنا ما شاء الله. كنطلعوا كنقولوا هذه القمه خي محمد، كنقول له شوف شوف طلاق عينك يا عمي، طلاق عينك. مناظر وعلى اخي. بحال واحد القوقعة. شوف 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 لا منظر اخي. خطر اخي. هايداك هايداك. احنا وصلنا لبني صالح، قريبه دابا الدوار بني صالح. ها انتم الاخوان كيتوجهوا فحالهم. المغرب باقي له واحد ساعة المكان هيداك ولا ساعة ونص. ايوا احنا ماشيين مع الطريق. طلعني صار الاخوان. الاستاذ كيعمر الماء، تبارك الله على الاستاذ. بعد رحله طويلة قضيناها في جبل غرغيز، كانت ممتعة، وفي دوار تيزارين. والتقينا بالاخ محمد تبارك الله عليه. عرفنا بالمنطقة، المرشد السياحي تبارك الله عنده دراية على هذه الاماكن هذه. قضينا اوقات ممتعة، ودابا حنا هنايا في العين ديال بني صالح، والاخوان كيستريحوا اخيرا. اييه باش نمشيو بحالنا دابا. تما فين خارج تبارك الله. عبد العالي كينقي العكيكس ديالو. بيبا عبد العالي تحياتي.